اخيرا خلصت المطبخ خلاص. ما اخرج بقى ارتاح بقى اريح بقى كده، انا مش قادره خلاص. اعمل شاي، حد يشرب معايا؟ ايه ده؟ ايه كل ده؟ انا مش غاسله المواعين، يخرب بيعكم. ايه كل المواعين دي؟ ايه ده؟ لا كده مش هينفع، مش هينفع كده، كده مش هينفع، كده مش هينفع. تعالوا لي، تعالوا لي، تعالوا يا ماما. شوفوا المواعين. بصوا هي دي المواعين اللي انا غسلاها. ايه كل ده؟ ايه كل المواعين دي؟ ايه كل ده؟ كنا بناكل. جو ساقعه وميه ساقعه. كنا بناكل. بتاكلوا ايه؟ ما هو ايه الصبح وليل؟ حرام عليكم. احنا كنا بناكل يا ماما. في ايه؟ افترى، هو افترى. مفيش، انا بس شربت كوبايه شاي بس، غسلتها نص نص، مش بعرف اغسل مواعين. وشربنا ميه والجبنه اللي احنا كنا بناكل عليها، وده كان طبق فشار يعني، والباقي بقى مش عارفه كانوا هي بقى، مش انا. ايه في ايه يا ماما؟ والله انتوا بتستهبلوا. ليه؟ كل دي مواعين، انا لسه غاسله المواعين، اغسل تاني مواعين؟ الميه ساقعه، بصوا ميه ساقعه، ميه ساقعه. اغسل انا بقى المواعين دي كلها تاني؟ مش حرام عليكم؟ ها؟